مرحبا بكم الولاد. اليوم في الشان لافاب تاعنا باش نعملوا ريفيو سبيسيال. اول مره باش نعملوا ريفيو نتاع بود كيما هكايا، سورتو لي توا لا توندونس خارجه نتاع لي بود اللي خارجين هكايا بلوتو بور لي ديبيوتون. اليوم باش نعملوا لا ريفيو نتاع البود هذايا نتاع جويتيك ليكسيد غريب. الوغ هو كي شفت لانونس نتاعو يقول لك ان بود بور ديبيوتون وزاده بور بلو اكسبيريمونتي، معناتها عندهم برشا فابي وكل شيء. قعدت بيت قلت كيفاش معناتها يعملوا بود فيه حاجتين معناتها يفيز دو كاتيجوري نتاع فابوتور. قلت انا خلينا نجربوه. نوريكم بشويه بشويه شنو يفهموا في الباكاجينغ، شنو حكايته وكيفاش نبدلوا لي ريزيستونس وشنو حكايتهم كل شيء. داكور. الوغ يجينا في نخليو دو كوتي هو كي يجي يشبه، يجينا في باكو كيما هكايا. انا خديته في الاكحل باكو مكتوب فيه اكسيد غريب هكا جويتيك الماركه لهنا معروفه في النوار هكا لهنا تلقى الكولور نورمالمون مكتوبه ديوال بود سيستيم. هوني مكتوبه مش كويل هي معناتها تنجم تبدل الريزيستونس. وهوني عندك درايفر بروتيكسيون نحكيو فيها من بعد شنو. من تالي عندك سكاتش كود كالعاده الكود ابار. وهنا شنو مكتوب شنو محطوط في الباكو، ساشون اللي برشا حاجات موجوده في الباكو، فما دي ريزيستونس فما كل شيء. معناتها كي تاخذ هذايا سامحوني معناتها يبدا الباكاجينغ كومبلي على الاخر. فما دو ريزيستونس يمسون تو نحكيو فيهم بشوي بشوي. داكور. نخلو الباكو تاك فوالا. هذايا البوكس كانت هنا محطوطه، البوكس البود كانت هنا محطوطه بروتيجي في البلاصه هذه نحيوها شفنا بها تاك. نلقاو لوطا لو فاسيكول هذايا اتونسيون وكالور هذيك والكتاب والغارونتي كل شيء يفسر لك شنو مكتوب. تحت الليفري هذايا باش نلقاو الكابل ميكرو يو اس بي كيما كل بود وكل بوكس. باش نلقاو اون اوتر ريزيستونس بعد نرجعوا لها. باش نلقاو اون اوتر كارتوش نخرجها نبركوها بعد نحكي لكم عليها اكثر. فوالا هذا اش نلقاو فيه، هذا مش حاجتنا بيه. الوغ البود يجينا هكايا مكتوبه هوني اكسيد غريب من هنا لا مارك جويتيك. معليش كنشوفوها خاطر هي في النوار ديكو. هوني كارتوش حط فيها شويه ليكيد انا تشوفوها. هنايا دريب تيب 710 اكحل سامبل كوا تنجم تبدل بلوس حاجه باهيه اللي تنجم تبدل الدريب تيب نتاعك حتى اي 710 تنجم عندك تنجم تركب عليه فهمت. صغرون على الاخر كما تشوفوا. الماتيريو شنو معموله هذايا ظهري بلاستيك بي سي، وهذايا دو زنك. هذايا اللي داير بيه هذايا كلا لو بروسيا مي هو سي دو لالياج دو زنك. داكور. البود يعمل قداش اوتور 74 ملم دو اوتور، الفاساد تعمل 40 ملم والبروفوندور 21 ملم. داكور. تصغروا على الاخر. شوفوا انا يدي صغيره اون بليس. داكور. وان بليس خفيف يوزن 75 غرام خفيف على الاخر ما فيه حتى شيء. داكور. هوني عندنا البوطون فايور اللي تنجم تحل بها وتسكر بها. هوني عندنا الليد، فما الليد هنايا تاك فوالا. وهوني نتاع الشارجور. داكور. بيان سور بود ما فيهش اكو، فيه اون باتري دو 1000 ملي امبير. داكور. ملوطه فما شيء هذيك السي كل شيء. اش عندنا اخر هوني فوالا. هذا اش عندنا هوني الكارتوش نحكيو عليها بشوي بشوي. الوغ في الباتري جوستومون كي تبدا تشعل الليد بيضه هكا ريتها بيضه معناتها اونتر 20 و 100. كي تشعل بالاحمر معناتها اقل من 20. ديكو لازم تشارجيها. كيف تشارجيها ما عندكش حل اخر كان تشارجي تحط تبرشيها في اليو اس بي هذايا وتشارجي على روحك. داكور. اش عندنا اخر ولا عملنا لو تور جو بونس من البود. نتعداو لي كارتوش داري نحكيو فيهم. الوغ لي كارتوش يجينا هكايا فوالا كارتوش هكايا هكايا. الوغ فما دو كارتوش ان فيت. عندك لو شوا سوا اون كارتوش اللي على اليسار هذايا تمشي مع فاب معناتها ديريكت انالاسيون ديريكت معناتها اللي هي فيها اون ريزيستونس دو 0.4 اوم اون مش كويل. داكور. نوريكم هكايا اللي هي بيدها هذايا. هي بيدها عندك زوز معناتها في الباكو معها وحده هذايا اللي هذايا تنبع نحكيكم عليهم نقول لكم خاطر هذايا جوتابل. باغ كونطخ هذايا ماهيش جوتابل. هذايا تنجم تحي الريزيستونس هذايا اللي هي 0.4 اوم تبدلها بريزيستونس هذايا وتعبي الليكيد نتاعك وديما تفابي معناتها بعد تقعد تشري كاين في الريزيستونس هذايا تخليه تكرديه. هذا ما خاطر مو جوتابل اللي فيه الوحده هكايا الحديد هذايا ماهيش جوتابل. يبقى عليك كان تحس ريزيستونس باين للتابل تشري الباك نتاع ريزيستونس هذوما. داكور. هما ريزيستونس اسم او اكس ام
اكس ام يظهر لي مكتوبه دقيقه هوني اكس ام داكور. هذوما هما ريزيستونس اللي يتبدلوا. مصون زاد فما واحدين في 0.5 اوم يظهر لي ماهمش ماش. باغ كونت 0.5 اوم ماهمش ماش، يظهر لي في الاخر ما عرفتش شنو هي كونتال ولا نسيت. En tout cas, ce qui est sûr, c'est que ماهوش ماشي داكور. الطونك هذايا الوحده هذايا فيها ترفع 4.5 ام. باغ كونتر هذايا ترفع 3.5 داكور. الوغ بور ريزومي هذايا فيها ريزيستونس تتبدل دونك ماهيش جوتابل. جوست كي تكمل معناتها ريزيستونس هسه تعبت كل شيء تحل من هنا. دقيقه نوريكم بالكدا. فوالا تدز هذايا البارتي هذايا ميتاليك هوب تدزها هكايا هوب. فوالا من بعد جوست تطلع لهنا. فوالا تلقى الريزيستونس في يدك. ديفيساها من هنا، ديفيساها معناتها دورها تنحيها وتحط في بلاصتها واحده معناتها ساهله على الاخر ما فيهاش علم. ساشون كان تحط ريزيستونس جديده ما تنساوش تحطوا شويه ليكيد باش تامورسيو الريزيستونس. تحطوا شويه ليكيد في وسطها هنا من بعد تحطوها ترجعوها تك تدور من هنا. اي فوالا ما فيهاش علم معناتها ساهله على الاخر. سهله على الاخر معناتها باش تنسى عليها. ومن بعد جوست باش كان تحب تعبي الليكيد بعد ما تنستالي ريزيستونس وتامورسيها بشويه ليكيد تجي من هنا فما شويه كاوتشو من هنا تحل من هنا اب هكايا وتعبي. واش كنشوف النقبه بالكدا هكايا. فوالا ريتوها نقبه هكايا. باغ كونتر النقبه دايره ما تنجمش تعدي فيها بوتاي تويست. ما تنجم تعدي فيها بوتاي كيما هذيا معناتها تشبي ولا داك وريتها كتيتون تاعها جويد تعدى فيها فاسيلمون داكور. باغ كونتر ننصحكم في لي ليكيد كان باش تحطوهم ماكسيموم 30 بي جي 70 بي جي. سينون دو بريفيرونس 50 باش معناتها يوصل الليكيد فاسيلمون للقطن اللي في الريزيستونس داكور. معناتها ساهله على الاخر. من بعد كي عبيت سي بون امورك واضحه تسكر الكاوتشو هذاك ترونكيلمون تجي لهنا باش تلقى حاضره معناتها ظاهره الحكايه. البارتي ميتاليك تجي في البارتي ميتاليك من اللوطه تحط هكايا اوب اي فوالا تسكر تك تنزل اسمع ريكتيفيتي تك ريتا ريكتيف على الاخر داكور. نتعداو الريزيستونس هذايا من بعد نرجعو غروسو مودو نعملو ريزومي. الريزيستونس هذايا بلوتو ديستيني الفاب معناتها ريستريكتيف. هما يقولوا لك حسب ما شفت يقول لك اللي انت معناتها البود هذايا تنجم تفابي بيه اون ام تي ال والا فاب ديريكت معناتها. فرانشمون ام تي ال جربتها ماهيش ام تي ال جمله معناتها صحيح ريستريكتيف اما ماهيش ام تي ال. ماهيش ام تي ال بيور دور معناتها صحيحه بالرسمي اما ريستريكتيف ماهيش ام تي ال معناتها فهمت. تحس فما ريزيستونس كي تجبد اما ماهيش ام تي ال. هذايا كيما قلت لكم فيها 3.5 ام ال اي بيان سور كيما قلت لكم زاده هذايا جوتابل معناتها كان تهلك معناتها تهلك بلوتو كان تكونسومي الريزيستونس تاعك تحسها فما معناتها محريق سي تعبت هذايا طيشها. باغ كونتر هذايا ما لقيتش معناتها ما لقيتش ما شفتهاش كنت تتباع وحدها ولا سيغمون تتباع. ما انا حاسس ما شفت في فرنسا ما تباعتش ولا الله اعلم عليهم. ساشون اللي ما عندوش برشا من يخرج البود هذايا مي فورسيمون يخرجوا منهم معناتها للعباد اللي يحبوا الفاب ريستريكتيف داكور. شنو قاعد لنا اخر وي الريسونس هذايا تو عندي يمكن عندها جمعه توجد تمشي نورمال ما فيهاش حتى مشكل. ما تشد بالكدا فرانشمون الكاليتي نتاع الريزيستونس هذايا هكايا هذايا 0.4 مش كويل تشد بالكدا في الوقت ما فما حتى مشكل معناتها هكا. هو هذايا معناتها التور تاعي قاعدين حاجه كبيره باش نقول عليهم. وي فما سيستيم حق اللي فهم اللي شفناه قبيله في الباكو هذايا يقول لك درايفر بروتيكسيون كيما تحبوا نتوما مكتوبه زيد بليسوني فوالا دي بي بي. هذايا يشدك عاملين سيستيم جويتك اللي كي يحسوا ما عادش فما ليكيد في القطن تاع ريزيستونس ما عادش تجبد معناتها تولي تشعل لك هوني مرتين اللي تولي تجبد تنزل تقعد تشعل على طول. كان تجبد برشا مرات تونشيني معناتها الجبدات وما عادش فما ليكيد برشا في الريزيستونس. هذايا تشعل لك مرتين تك تك باش تعرف اللي تعمل معناتها البود يعمل بروتيكسيون باش ما عادش يخليك تجبد معناتها باش ما تحرقش الريزيستونس نتاعك. هذايا حسب ما حكيو هما انا معناتها عمرها ما صارت لي دوكو ما نجمش نقول لكم اسكو السيستم هذايا يمشي بالحق ولا داكور. شفت دي ريفيو عباد جربوا فيه ويجبد وحتى مره ما شعرت له وحتى مره ما حس بالدرايفر معناتها
بيزار نحكي وقتها فهمت. فوالا هذا هو السيستم نحكيو عليه. دوكو ما نجمش نحكي لكم اسكو افيكاس ولا مش افيكاس. جربت برشا مرات ديما الليكيد يوصل فيت، ديما الليكيد يوصل للريزيستونس، ساشون كو لاريفي دي ليكيد في الريزيستونس معناتها كبير كوميم، فما لي ترو كبار مش صعب الكل. داكور نعملكم جبده جوست بالكويل هذايا باش تشوفوا معناتها لاريفي دار كيفاش. وما تحقروش يخرج فابور امور واضحه والسافور مش خايب اون بليس. السافور مش خايب بور لي بود نحكي معناتها مش نحكي بارابول البوكس و تو سبيسيال. داكور فرانشمون ولا تحفون على الاخر معناتها سهرون تك تك تهزوا معاك باغتو تفرج معناتها عالمي. والسافور مش نقول اكسبسيونيل، لما فما لي سافور تحس فما الليكيد نتاعك تري بيان. معناتها انا حاط فيه هذايا فيه فرومبواز كل شيء تحس بكدا فرومبواز. فرانشمون تحفون. باغ كونطخ انا ما نساش نفابي في 3 ملغ. هاي 3 ملغ مش نحس برشا في الايت، اما في 6 ولا 6 نحس فك الايت في جريج نتاع الوحده. دوكو كان فابيو في 3 يظهر لي انا هذا السونسيون تاعي. لازمكم تزيدوا شويه في النيكوتين باش نجم نعمل لكم ريوسكم معناتها. داكور تحفونا ماشي الفاب ايريان بال 04 هذا بالريزيستونس 04 وماهيش ريستريكتيف معناتها جايه بينين تحفونا على الاخر. بوغ ان بود في البوا هذايا وفي الديمونسيون هذايا فرانشمون ما فهمتش كيفاش عملوا جويتيك مي برافو برافو. يمكن اللعبه الكل في ريزيستونس اون بليس تاعها. داكور فوالا ظهر عملنا لو تور رابيدمون جوست اون بليس مش غالي. ظهر لي هذايا كان يهبط في تونس كان يلقاو كان شكون يهبطوا ولا يمشوا لهم بالكدا. المشكله فاش لازم لي كونسومابل نتاعهم لا ريزيستونس هذوما يهبطوهم زاده، خاطر فما دي ريزيستونس هذوما ما نعرفش كان فما دي ريزيستونس ستاندار يكبوا عليهم ولا ما نعرفش. باغ كونطخ لازم يهبطوا معاهم ريزيستونس هذوما. لي 5 ظهر لي لي 5 نتاع 04 اوم الليل ماش يعملوا في 9.90 ولا 8.90 يورو. داكور مش غاليين برشا معناتها فهمت. سافا ويشدوكم بليس كيما قلت لكم قبيله شدني جمعه قريب جمعه ونص. فرانشمون سافا مش خايب جمله. Voilà, عملنا le tour du compte à deux conclusions vite fait. Le point positif, le point négatif. Point positif, le pod il est très compact, ça roule. يساعد العباد الكل خاطر هما قالوا لي ديبيتون مي لي ديبيتون بلوتو يحبوا الفاب كيما الام تي ال عرفت كيما السيجارو دوما يبدا يفاب يحب حاجه كيما السيجارو اللي يجبد ويخزن. ماهيش ام تي ال مي هي ريستريكتيف تنجم تجبد تخزن مي مش نتاع ام تي ال صحيحه معناتها. العباد اللي تعرف ام تي ال كان يفابيو بيه معناتها يقول لك لا امبوسيبل هذا مش ام تي ال. داكور هذه لو سول بوين نيجاتيف جوست في الكومونيكاسيون نتاع جويتيك قالت لي هي معناتها ام تي ال الوغ هي ماهيش ام تي ال. فرانشمون ماهيش ام تي ال. سينون لي بوين بوزيتيف تنجم تونشيني الفاب تونشيني فما حتى مشكل. فما لي سافور مشكل كيما مش تاع تو كيما هكا باغ اكزومبل ب 6 اس ما تلقى لي سافور سافا. الفابور اون سون فو مي كوميم شنو عليكم ترونكيل ما تنجم تفابي بيه ترونكيل من غير ما تقلق العباد اوتور. زاد كان فما العباد يتقلقوا من الفابور يبدا يعمل لك وريحه ودرا شنيا وكل لغه تنجم تفابي بيه من غير ما تقلق العباد. غريب تيب تنجم تبدلو سي ان بوين بوزيتيف جو تروف. شنو اخر عندك في الباكاجينغ زاد كامل فرانشمون كومبلي على الاخر. عندك وحده جوتابل وزوز وحده تنجم تركبها لهنا معناتها هذه ماهي جوتابل الكرتوش هذا ماهي جوتابل وهذه عندك ريزيستونس اخرى معناتها تنجم تجرب في عقلك وامورك واضحه. لي ريزيستونس جو تروف اللي همش غاليين كي تحب تشري من بعد ريزيستونس ماهمش غاليين. فرانشمون ما عندك ما تحكي فيه بود وجولي عجبني على الاخر. انا جو تروف البود هذايا نتاع واحد مثلا تبدا تفابي عندك فابي في الدار باتو كيما هكايا اللي يخرجك برشا مثلا فابور الفاب نتاع دريبور نتاع بوغان تركش بها في الدار ترونكيل. وهذايا نتاع فاب بيبير معناتها تنجم تفابي فيها في الشارع من غير ما تقلق حد ولا تولي مع عباد ملمومه واحد من غير ما تقلق. شوف مظهر حتى شيء معناتها ديسكري على الاخر. داكور دوكو فرانشمون انا عجبني على الاخر البود هذا ننصحكم بيه.
سورتو اللي يحبوا يبداو بالفاب يبداو بهذايا ما تندموش. فرانشمون بليس سومو مش غالي، داري 24 اورو ولا 23 اورو مع لي ريزيستونس. تاخذ ريزيستونس عالمي على الاخر. جوست حكايه الليكيد ما تنساوش ما تاخذوش الليكيد فول في جي، خذوا ليكيد بلوتو 50 50 ولا ماكس 30 70 باش ما تعبوش الريزيستونس نتاعكم، ما تعبوش القطن اللي فيه ريزيستونس. داكور فوالا. دوكو عملنا لو تور نتاع لو بود هذايا رابيدمون. ما تنساوش تحطوا لي جيم وتابونيو في الشين. عملوا طلع الكونكور اللي يوفى بيانتو في رمضان ان شاء الله، يمكن في العيد اون فيرا وقتاش نعملوا تيراج او سور. اي فوالا نقول لكم لقيتكم زينه. ا بيانتو اي بون فاب.